أنبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيد وتفصيل لتأخذني بأقوال الأشاة فلم أذنب ولو كثرت في الأقاويل إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول في أسبة من قريش قال قائلهم ببطن مكة لما أسلموا زالوا فما زالوا أنكاس ولا كشف عند اللقاء ولا ميل معازل شم الأرانين أبطال لبوسهم من نسج داود في الهيجا سرابيل لا يفرحون إذا نالت رماحهم قوما وليسوا مزازيا إذا نيلوا لا يقوطان إلا في نحور